في قلب إيطاليا، عاش سامي، طباخ موهوب، لكنه مبتدئ. اشتهر المطعم الذي يعمل فيه بصلصة شهيرة، لكن سرها ظل مخفيا. في يوم من الأيام، عثر سامي على شوكة قديمة في قبو المطعم. منذ ذلك اليوم، بدأت وصفات سامي تتدهور. كل طبق يعده كان يصبح كارثيا. اكتشف لاحقا أن الشوكة ملعونة، وأنها تفسد طعام كل من يلمسها. حاول سامي التخلص منها، لكنها تعود دائما. بعد محاولات عديدة، اكتشف سامي أن لعنة الشوكة مرتبطة بتاريخ المطعم، وتحديدا بحادثة وقعت قبل 53 عاما، حيث تم خداع طباخ ماهر وسرقة وصفته الأصلية للصلصة الشهيرة. قرر سامي أن يصحح الخطأ. بحث سامي عن عائلة الطباخ المخدوع، وكشف لهم الحقيقة. بمجرد أن تم الاعتراف بحقهم، انكسرت الشوكة وتحررت من لعنتها، وعاد سامي إلى إبداعه السابق، بل وأصبح أفضل.